Donc, نكملوا l'oscillateur harmonique. Donc d'abord ندوزو l'équation aux valeurs propres ديال l'opérateur n. Donc كما كتعرفوا n définيه هو a plus a. Donc a plus a هو n. دونك شنو بغيت نعرف انا شنو هو نفترضوا بان هاد n هذا عنده دي فيكتور بروبر اللي غادي نقلب عليهم و لا فالور بروبر ديالو هي نو. دونك يمكن لي نكتب ليكواسيون او فالور بروبر بحال هاد الشكل هذا افيك نو appartient à r. غادي يكون هو لو نومبر دو بارتيكول. دونك نبداو بلو ليكواسيون او فالور بروبر ديال لوبيراتور h. دونك شنو قلنا h فاش ديمونطراني عليها؟ قلنا h على في اي نو شحال كتساوي شحال لقينا h فاش حسبنا لقينا هي h بار اوميغا l'opérateur n plus 1 demi nu. Ok, donc d'abord نطبق h على هاد لي فالور بروبر او لي فيكتور بروبر اللي هما سميتهم في نوي. دونك شنو تعطينا هي h بار اوميغا. انطلاقا من هادي شنو تجيني n على هاد الفيكتور هادي شنو هي؟ قلنا هي نو بلس 1 demi في نو. دونك هادي h donc هذه هي الفيكتور الفالور بروبر ديال لوبيراتور هاميلتونيان وهذه هي بيان سور الفيكتور بروبر. اوكي دونك اللي كيلعب الدور د الانرجي ديال دونك الانرجي ديال واحد لوسيلاتور هارمونيك شحال تكون كتساوي هي h بار اوميغا نو بلس 1 demi ولا شي بعض المرات كيكتبوا n بلس 1 demi. اوكي دونك ملي جبتها انطلاقا من هنا. وشنو هي ليطا فوندامونتال تكون؟ هي او زيرو ولا او واحد؟ او زيرو. علاش؟ حيت او زيرو ديفيرون دو زيرو. الا عوضت او زيرو تجيني اش بار اوميغا 1 سور 2 اللي هي ديفيرون دو زيرو. كون كانت عطاتني في لا بارتيكول ليبر فاش خدمت بلا بارتيكول ليبر الا عوضت ان اكس بالزيرو شنو كتعطيني؟ كتعطيني الانرجي ايتيكال زيرو. عليها كنبداو من الواحد، كنبداو ليطا فوندامونتال من الواحد حيت او د واحد اللي كتخالف زيرو. اوكي دونك نكملوا على هاد الكور. نحلو كما قلت لكم اللي بغى الكور غادي يلقاه يخلينا ميساج في لاباج ديالنا وغادي يلقاه تما. دونك كما قلت لكم نو est une valeur propre de n. alors l'énergie ديال l'oscillateur harmonique هي هذه. l'énergie ديال l'oscillateur harmonique كتحفظ n هي h بار اوميغا n بلس 1 دي. ما تنساوش هنا راني خدام في اون ديمونسيون. الا بغيت او ديمونسيون غادي ندير دو ديمونسيون ندير ان اكس ان ايغريك ايت ايغال اش بار اوميغا ان اكس بلس 1 دومي ونزيد هنايا ديال سي نورمالمون خصني نضرب على هادشي. الا بغيت ا دو ديمونسيون كندير هنا او ان اكس زائد او ان ايغريك. e n x هي h بار اوميغا n x بلس 1 demi. e n y حتى هي نفس ليكسبريسيون حتى هي تكون h بار اوميغا n y بلس 1 demi. دونك كتجيني هي h بار اوميغا n x بلس n y بلس. دونك هذه هي لينيرجي ديال لوسيلاتور هارمونيك ا دو ديمونسيون. ا 3 ديمونسيون حتى هي نفس القضيه. تكتبوا نفس القضيه e n x n y n z est égal à e n x plus e n y plus e n z est égal à h bar oméga n x plus n y plus 1 demi plus 1 demi plus 1 demi هي 3 demi. ما تنساش ان هاد لوسيلاتور هارمونيك واحد لوسيلاتور هارمونيك اللي هو ايزوتروب. شنو معنى ايزوتروب؟ يعني اوميغا اكس كتساوي اوميغا y كتساوي اوميغا z كتساوي اوميغا. كون كان قال لي ان ايزوتروب يعني يعني لا فريكونس مثلا هذا هو لوسيلاتور هارمونيك. لوسيلاتور هارمونيك ديالي مثلا شي اكزامبل كون كانت عنده الفيبراسيون باش كيفيبري على اكس مثلا اوميغا اكس والفيبراسيون باش كيفيبري على y هي اوميغا y والفيبراسيون باش على زد نو هذه هي زد على هذه اكس. دونك كون كانوا مختلفين راه خصني هنا نرد البال ما خصنيش نجمعهم ما عنديش الحق نجمعهم هنا بويسك بانهم متساويين كاملين يمكن لي ندير نجمعهم هكا كاملين في دقه واحده. هنا راه نسيت واحد ان زد زائد ان زد.
اوكي دونك ندوزو سبيكتر ديال ان سبيكتر ديال ان او لي فالور بروبر بوسيبل دو ان. غنبداو بالتيوريم واحد اللي كتقول لي لي فالور بروبر نو دو ان سون ريال زائد بوزيتيف. خلاص حنا كنعرفوها راه غيال. علاش غيال؟ حيت ان راه اوبيراتور اللي هو ارميتيك. بينا بان ان بلس ايت ايكال ان يعني راه اوبيراتور اللي هو ارميتيك. اوكي دونك التيوريم الاولى كيقول لي راهم بوزيتيف. علاش بوزيتيف؟ حيت كنعرفوا بان هذا لوبيراتور هو اللي كيعبر ليا لو نومبر دو بارتيكول. لو نومبر دو بارتيكول راه شي حاجه بوزيتيف. اوكي si phi de plus est une valeur propre de n est une vecteur propre de n de valeur propre اللي هي nu alors الا كانت nu est égale à 0 a على phi غتكون كتساوي 0. الا كانت nu بوزيتيف يعني لو كات a هادي est vecteur propre de h. احنا نبينو هادشي avec la valeur propre اللي هي nu moins 1. دونك هنا شنو نديرو؟ غادي نحسبو لو موديل او كاري ديال a على phi على phi. اوكي نبداو بالموديل او كاري نحسبو هنايا. غنخرجو دي التيوريم انطلاقا من هاد الحساب هذا. دونك اوكي دونك نفترضو كنعرفو بان ا على في نو شنو هو الموديل او كاري ديالها. راه دايره يمكن لي نفرقها. هي هذا في الكونجوغي ديالو. اوكي هي ا في نو وشنو هو الكونجوغي ديال هذا العكس ديال هذا هو الكيت كيولي برا والا تولي ا بلس. اوكي دونك هذه راه بحال اللي عندي زد زد ايطوال هي او لا زد ايطوال زد هي الموديل ديال زد او كاري. هادشي اللي طبقت انا. خلاص هذا كنعرفو راه بوزيتيف. شي حاجه موديل او كاري راه بوزيتيف. متفقين. زيد نكملو. شنو هي ا بلس ا؟ ا بلس ا ا بلس ا شنو هي؟ قلنا هي لا ديفينيسيون ديال لوبيراتور اللي هو ان. ا بلس ا اجيني في نو ان في نو. متفقين. دونك هادشي اللي كتبو هنايا. وشنو هي نو؟ نو على هذا. شنو هي نو على هذا؟ هي بوتي نو. هادي باغ ديفينيسيون قلنا نو على واحد الفيكتور بروبر ديالها هي بوتي نو في نو. دونك انا خرجتها هنايا. تجيني في نو في نو شحال كتساوي؟ هي واحد. هادي هي واحد. دونك شنو كتلاحظوا؟ دونك شنو كنلاحظ انطلاقا من هادي؟ شنو قلت لكم انا من الاول باش بديت بان ا في نو قلنا الموديل هذا او كاري راه شي حاجه بوزيتيف ولقيت بان هذا كيساوي نو يعني تا نو راه شي حاجه بوزيتيف او نول. اوكي دونك هنا بينت هاد الديمونستراسيون بينت بان لي فالور بروبر ديال لوبيراتور ان سو سون دو بوزيتيف. عايز قلت لكم خصهم يكونوا بوزيتيف حيت كما قلت لكم ان هو لاباري دي ميزور هو لاباري de mesure اللي غادي تعطيني لو نومبر دو بارتيكول. كنعرفوا بان اون اباري دو ميزور النومبر دو بارتيكول راه شي حاجه بوزيتيف ديما بوزيتيف. الا كانت نو ايت ايكال زيرو شنو معناتها؟ يعني ا على في نو ايت ايكال زيرو. دونك هنا بينت عاوتاني بروبريتي واحده اخرى. بينت بان ا على في نو الا كانت نو ايت ايكال زيرو يعني ا على في نو ايت ايكال ا زيرو. اوكي دونك هذه هي الحاجه الثانيه. دونك هذه الثانيه هذه الاولى. دونك الا كان دابا ني بوزيتيف غادي نحسبو نشوف لوبيراتور هذا نشوفو واش هاد انو واش فيكتور بروبر. الا كانت كنعرفو بان في نو هذه راها فيكتور بروبر ديال ان دو ان. بغيت نعرف دابا ا على في نو واش هي فيكتور بروبر
دو ان، حيت كنعرفوا هذا فيكتور و درت اوبيراتور على فيكتور. شنو هي الريزولتا ديال الاوبيراتور على فيكتور؟ حتى هي راه فيكتور. يعني بغيت نشوف هذا الفيكتور واش حتى هي اوبيراتور، حتى هي فيكتور بروبر ديال لوبيراتور ان. دونك نفس القضيه. دونك نجيو لهنا. شنو قلنا اعلى فينو؟ اعلى فينو شنو هي هنايا؟ غادي نديمونطريوها بشويه. دونك انا بغيت ا ان ا على فينو. اوكي، شنو كنعرف؟ لوبيراتور ان مع ا. هذا يمكن لكم ديمونطريو. شنو هي ان؟ هي ا بلس ا مع ا. دونك غادي تبقوا العلاقه المعروفه. غتلقاو بان هاد فين هي تعوضوا هاديك ا بلس ا فوا ا ناقص ا في ا بلس ا. اوكي، دونك غادي تجيك عندي هنا واحد ا بلس ا بلس. دونك انا بغيت هنا تجيني واحد ا او كاري. خلاص، ا او كاري. دونك من بعد غادي تجيك ناقص ا حيت ما تنساش بان الكوميتاتور ا بلس شحال كيساوي؟ هو واحد. ياك هادشي اللي بينا واش ا بلس ولا ا بلس ا. راه كيتنساو هاد العلاقات. شنو بينا؟ مبقيتش عاقل واش ا بلس ولا ا بلس اللي كتساوي واحد. دونك غادي نخليوها ابار. دونك هادي راه باينه الديمونستراسيون ديالها، ما فيهاش شي حاجه. ديروا ان على ا، تعوضوا ان بقيمتها، تلقاوها هي ناقص ا. شنو معناتها؟ يعني يمكن لي نفرق هادي. شيت، يعني يمكن لي نفرق هادي. الا كانت ان كوميتاتور ديال ان ا هي ناقص ا، هادي شنو هي الديفينيسيون ديال الكوميتاتور؟ هي ان ا ناقص ا ان تقال ناقص ا. يعني ان ا شحال كتساوي؟ هي ا ان ناقص ا. اوكي، دونك هادي اللي كتبت انا. دابا شنو هي ان ا؟ دونك غنمشيو بشي. دابا شنو هي ان ا على في؟ غنعوض هاد ان ا بقيمتها، تجيني هي ا ان ناقص ا على في، اللي هي ا ان في ناقص ا في. متفقين؟ هنا يمكن لي خلاص كنعرفوا هاد لاكسيون ديال ان على في. قلت لكم هي ا ني في. وخلي هادي نخليها ما حدياش. ونعمل دابا هذا خلاص عادي يمكن له يخرج. تجيني ني ا في ناقص ا في، يعني تجيني ني ناقص واحد عامل ا في. دونك شنو كتلاحظوا؟ طبقت ان على ا في على هاد الفيكتور. ياك هاد الفيكتور طبقت عليها ان، لقيتها هي في الصورتي. يعني شنو يمكن لي نقول؟ بان ا في حتى هي فيكتور بروبر ديال ا افيك لا فالور بروبر اللي هي ني موان 1. دونك هادي هي لا فالور بروبر. فهمتوا دابا شنو معنات نخرج فيكتور بروبر و فالور بروبر؟ يعني خصني نطلق من نفس الفيكتور، نطبق ان على ا في ونبينها وتخرج لي هاد الفيكتور هادي تخرج لي هي في التالي هنايا. الا خرجت لي في التالي كنقول بان فيكتور بروبر. هادي هي الديفينيسيون الا بقيتو عاقلين. دونك حنا بينت بان ا في فيكتور بروبر ديال ان افيك لا فالور بروبر اللي هي ان ني موان 1. ندوزو للتيوريم جو. الا كانت في ني فيكتور بروبر ديال ان افيك لا فالور بروبر اللي هي ني، فإن a plus على في ني est différent de 0 quel que soit nu. و a plus في ني تا هي فيكتور بروبر دو n avec la valeur propre ني plus 1. دونك تا هي يمكن لي نبدا قبيلات بديت ب a. دونك الا لاحظتوا هنايا فاش بغيت ندير ديمونستراسيون ديال هادي بديت بهادي، بديت ب a على في ني راها بوزيتيف. a على في ني الموديل ديالها او كاري راه شي حاجه بوزيتيف. انا غادي نبدا ب a plus في ني شي حاجه او كاري راها بوزيتيف. دونك غادي نعوض عاوتاني هادي بقيمتها. دونك غادي نعوض هذيك بقيمتها. دونك شنو هي ا بلس على في ني موديل او كاري؟ هي قلت لكم هي زد بلس في زد، يعني هي غنمشي غير بشويه ا بلس في ني بلس في ا في ني. وشنو هي هذه بلس؟ هذه راه هي قلنا الكيت كيولي برا، وهاد البرا كندير لو بلس كتجيني هي ا بلس الكل بلس، حيت عندها البلس ديالها وبلس ديال هادي
في فوا ا. دابا كندير ديمونستراسيون بشويه. شنو هي هذه؟ تجيني في نو ا بلس بلس راه هي ا. ما تنساوش بان الا درتي لواحد لوبيراتور جوج المرات الكونجيغي راه هو ا. دونك تجيني ا هنا راه ا بلس الدراري، هنا راه ا بلس، هادي راه ا بلس هنا. اوكي حيت هادي راه قلنا زد في زد ايطوال، يعني ها هي اللي كيلعب الدار ديال زد ايطوال، وهذا هو الزد هو هذا الموديل ديال زد او كاري. دونك خصني ندير هنا واحد البلس. دونك تجيني ا بلس في نو. متفقين على هذه؟ دونك هي هذه اللي هنايا. نزيدو نكملو. الكور قرب يتسالى. دونك هادشي كما كتشوفو كامل غير حسابات. دونك كما قلت الموديل ديال ا بلس او كاري هي فين وصلنا قبيله؟ قلنا بانها هي في ا بلس في. دونك هذه هي هذا الموديل او كاري. دابا يمكن لي نعوض هاد ا بلس. شنو هي ا بلس؟ هي ا بلس ا زائد واحد. عقلتو على هاد التيوريم هادي؟ حيت قلنا علاش ا بلس كتساوي ا بلس ا زائد واحد، حيت الكوميتاتور ا بلس كيساوي واحد. نشوفو واش ا بلس ولا ا بلس ا. اذا نشرت هنا تجيني هي ا بلس ناقص ا بلس ا ايتيغال واحد. هادي غير عوضت الكوميتاتور بقيمتها، يعني شنو تجيني ا بلس هي واحد زائد ا بلس ا، هي هذيك صحيحه. دونك الكوميتاتور ديال ا بلس اللي كيساوي واحد. دونك هذا بغيت نفيريفي هذيك العلاقه اللي ما عرفتش قبيلات نسات لي. دونك هنا يمكن لك تطبق شنو هو ا بلس ا. ا بلس ا سميناه هو ان الى عقلتو زائد واحد في. اوكي نشر هنايا ان على في. ان على في شنو هو؟ باغ ديفينيسيون قلت لكم هو نو، وتبقى لي بلس واحد في. دونك هادي راه فيكتور عدد، هذا راه عدد يمكن لي يخرج دابا. اجينا ان بلس واحد في وهذا شحال كيساوي واحد. دونك كتبقى لي هي نص بلس واحد. دونك شنو انا ديمونطريت؟ انا دابا ديمونطريت على الفالور بروبر فين هي نو بلس واحد. الا طبقت نو على ا بلس واحد خلاص بينت بعدا هادي راه بوزيتيف. نو بلس واحد شي حاجه ديفيرونت زيرو ولا بوزيتيف كاع. دابا بغيت نبينو بحال قبيله، نبينو واش ا بلس واش ان الا طبقتها على ا بلس في نلقى شي حاجه بروبورسيونيل ا بلس في. نلقى شي بروبورسيونيل ا بلس في. الا لقيت شي حاجه بروبورسيونيل ا بلس في كنقول بان هاد ا بلس في حتى هي فيكتور بروبر ديال ان. دونك نفس القضيه هنايا، ما كاينش شي مشكل. هنا طبقوا ان على ا بلس. شنو هي ان قلنا؟ دونك فهي هنايا بعدا غتبداو بهادي هي الديمونستراسيون. كتبداو الكوميتاتور ديال ان مع ا بلس غتلقاوه هو ا بلس. اوكي دونك غتنشر هاد الكوميتاتور يعطيك هو شنو هو الكوميتاتور ديال ان ا بلس هو ا بلس. شنو هو الكوميتاتور ديال هذا؟ الديفينيسيون ديال الكوميتاتور قلنا هو ان ا بلس ناقص ا بلس ان ايتيغال ا بلس. اوكي دونك شنو هي ان ا بلس؟ هي ا بلس ان زائد. علاش كندير هاد القضيه هادي؟ غير باش نقلب هاد لوبيراتور ان نقلبو مع هذا يجيني هو هنايا. حيت مثلا الا بغيت ان ا بلس على في، انا ما كنعرفش شنو هي لاكسيون ديال ا بلس على في. اوكي كنعرف انا لاكسيون ديال ان على في. دونك الميثود باش نقلب هاد ان وهذا هي كندوز من الكوميتاتور. يعني ها قلبتو دابا يمكن لي الا كانت عندي ا بلس ان على في هادي يمكن لي نعرف. حيت كنعرف لاكسيون ديال ان على في. شنو هي لاكسيون ديال ان على في؟ هي نو. دونك يمكن لي ندير هكا. اوكي دونك هذا هو الغرض اللي كيسول علاش كنقلبو، علاش كندير هاد كندوز من هاد التقلب. اوكي دونك انا بينت هاديك. دونك هادي ها هي هنايا. دابا غادي نقلبو. دونك ان على ا بلس نو شنو هي ا بلس ان زائد ا بلس على نو. هي شنو هي دابا ا بلس؟
ان على نو ناقص زائد ا بلس على نو. شنو كنعرف ان على في؟ ان على في قلت لكم هي نو، غتبقى لي ا بلس في زائد ا بلس في. دونك هنا غادي نعمل عاوتاني ب ا بلس في، تجيني نو زائد واحد عامل. دونك شنو كتلاحظوا بان ان طبقتها على ا بلس في عطاتني شي حاجه اللي هي بروبورسيونيل ا بلس في. دونك شنو يمكن لي نقول؟ رومارك ان هذه حتى هي فيكتور بروبر ديال لوبيراتور ان افيك لا فالور بروبر اللي هي ني بلس 1. دونك هاد لا رومارك هي اللي حاطين هنايا، هي اللي حاطين هنايا فين هي. دونك هادشي مثلا نرجعو نعاودو في التي دي باش تزيدو تفهمو مزيان. دونك هي هادي ا بلس في حتى هي فيكتور بروبر، حيت في التمارين يقدر يقول لك عطيني بين لي بان ا بلس في راها فيكتور بروبر، او لا ا في راها فيكتور بروبر ديال ان. دونك خصك دوز مع الديمونستراسيون كامله. اوكي، دونك نتلاقاو في فيديو جاي، نطولش الفيديو. تشاو تشاو. ما تنساوش تخليونا شي ابوني ولا كومونتير ما فهمتوش شي حاجه، وماشي دابا نعاودو في التي دي باش يبان لكم لي كيسيون كي كيديروا تحت.